السلام عليكم. اليوم رانا في المدينة الجديدة تاع سيدي عبد الله، وحبينا نعرفوكم بالمنفذ الجديد نتاع الطريق الى المدينة الجديدة تاع سيدي عبد الله. وهذا المنفذ الجديد الذي تم افتتاحه هذه حوالي شهرين من الزمن. إذن نستمر في الرحلة ديالنا. طريق ما شاء الله حاجة شابة. إذن هذا منفذ جديد للمدينة نتاع سيدي عبد الله، وللعلم أنه فيه منفذ آخر تم افتتاحه تقريبا في نفس الوقت عندها مدة شهرين أو 3 شهور. سوف نروح نشوفه في فيديو آخر إن شاء الله. خليكم تتابعوا الفيديو هذا حول المنفذ الجديد نتاع المدينة الجديدة تاع سيدي عبد الله، وأترككم في رعاية الله وحده، والسلام عليكم. وهذا المحول الأول، المحول الأول على الطريق هذا. إذن هذا محول يمد للأحياء من على اليمين واليسار. إذن هنا نلاحظ ندير ال rond-point هذا، وهنا الطريق يمد باتجاه الشارع الرئيسي، الشارع الرئيسي نتاع المدينة الجديدة. وسوف نستمر في الطريق هنا كذلك باتجاه سويدانية، يعني فيه شبكة تاع الطرقات، يعني مع نهاية كل الأشغال الموجودة حاليا يكون عندنا شبكة تاع الطرقات عصرية، شيء جميل. هنا نشوف الطريق هذا، شوف الطريق ما شاء الله. المنفذ الجديد لمدينة سيدي عبد الله، والذي تم تدشينه وافتتاحه في هذه مدة شهرين من طرف وزير الأشغال العمومية السيد الأخضر رخروخ. إذن هنيئا للسكان سيدي عبد الله، المدينة الجديدة تاع سيدي عبد الله، وهنيئا للجزائر بهذه البنى التحتية الهامة، لأن هذا الطريق يمثل أكبر مدينة جديدة في الجزائر تم إنشاؤها. الآن المدينة فيها حوالي 500 ألف نسمة، تقريبا نصف مليون نسمة يسكنوا في المدينة الجديدة تاع سيدي عبد الله. هذا أمر مهم. إذن هذا هو المدخل، هنا ينتهي المدخل وفيه مباشرة. الآن نمر إلى المدينة الجديدة من هذا المحول. إذن مباشرة نروح للمدينة الجديدة. كلها أشغال تاع طرقات، كلها أشغال طرقات. شفت ما كاش فين هذاك، ما بانليش ما بانليش.